لك ابني فهمني، هذا شو تسوي بيه؟ لك عيني تعطيني اياه، مو هواي سالت. هسه انت شو لك علاقة؟ هاك هاك. السلام عليكم، شلونك عم ابو علي؟ احنا كلش نعتذر. وين تريد توصل؟ ابو علي، وداعة ابويا العافني، ابدا وياك صفحة جديدة. لا جديدة ولا قديمة، فارقني. ابو علي، احنا شاي بطلنا نبيع، بالعافية عليك. ابو علي، حتى اذا تريد نساعدك ما عندنا شيء. الولد اليوم ما طالعين للشغل، عينكم عن كم بارد بين ما اخذ لي فره على المحلات. الك ترى ابو علي، خوش ابو علي. بس السماور شوية ونصي. ابو علي يمي، لا تدوخ، هي مهنتي القديمة. حميدو، بس يجي ننهزم. عم انت احسن انه كارثة ترى. لك بابا، لا تظل شبون. ابو علي، ها جبل، الله يساعدك، فدوى لقلبك، من يجي ابو علي يقول له استكان شاي يكون مهيل. هسه يجي ابو علي ويصب لك. حميدو، هذا اول واحد. اليوم على قصتكم خلصت شاي وعازمكم على كليتشه. ابو علي، الف عافية، اكلها وحدك. يلا حميدو امشي، وهذا حكيم يريد قلاص شاي. ابو علي، رحمه لوالديك، ايدي جبت شاي عاد. جهتك استاذ حكيم، شلون شاي مخدر لك اليوم؟ السلام عليكم استاذ حكيم المحترم، بس لفوج. ازعل من الدنيا كلها وما ازعل منك. وين الشاي يا ابو علي؟ تاخرت علي. هذا اطيب شاي الاستاذ حكيم. فدوى لقلبك عم ابو علي، بس بعد لا تتاخر علي وما ازعل منك حبيبي. ها النوس، اصب لك شاي؟ ابو علي، وين صرت؟ قلبت الدنيا عليك. صب لي، يلا صب لي واحد. انت مو تدلل. وهذا اطيب شاي الاستاذ انس. اما ابو علي الغالي، حفظك الله. ابو علي، صب لنا واحد شاي. وهذا اطيب شاي الاستاذ ايهاب. ممنون ابو علي. انت تؤمر حيدوري. تسلم ابو علي. ابو كفاح، شاي؟ ألف مرة قلت لك لا تسألني تريد شاي، طب صب واطلع يا أخوي. بس اعصابك ابو كفاح، هذا احسن شاي لك. ممنون. عشان ابو علي مو بعينك، صب لي واحد شاي. تؤمر امر، فقط بس الشعبية. اخ بطني، تعال حمود اوقف بدالي، تعال. هسه اقدر اروح الحمام، اخ بطني. اخ بطني، شو المغص هذا؟ اخ شباب، بس دقيقة واحدة. اخ يا بلك بطني. لك حميدو، هي هاي اللي ما كنت محسب لها حساب، ابويا جابه وياهم. با انا مو قلت لك احسن لنا مشكلة. اركض جبل.